شوية شوية يا السلطات، استعقلوا شوية، استعقلوا. ان شاء الله تديها رشيد نكاز، للقدام برك، انا معاك. برك هذا ما تمسخروا بالشعب الجزائري وتوسخوا الصورة تاع الجزائر في الخارج. احترموا الشهداء اللي ماتوا، ربي يرحمهم. الله يرحم الرجال والشهداء اللي جابوا البلاد. الكاشير والصحافة كاع معاهم. ما تجيبوا استقلال وانتم برك تمسخروا. بوتفليقه يا المروكي ما كانش الخامسة. نبنوا ان شاء الله دولة القانون. وراني هنايا في بلاد الشاوية ما شاء الله، في مدينة خشلة. على بالكم مدينة خشلة الرصاصة الأولى جات منا، داروا ثورة ربي يرحمهم كاع ماتوا. ابقوا هي الحركة، هما راهم يحكموا في البلاد، هما راهم يبيعوا الغاز تاع الجزائر 65%. كيما سيو يحيى اللي مات 75%. بالحاسي بركين وربي كبير سبحانه. بركات عينا عينا السي نكاز. بركة بركة بركات، والله يهديكم بزاف. هيا بركات، ما تستحقوكمش. ما كان حتى الشاب جزائري اللي راه باغي باش انتوما تحكموا. اخرجوا من باب واسع ونسمحوا لكم، واللي فات مات. كيما فرنسا ما حاسبناهاش، انتوما ثاني ما تحاسبكمش، parce que انتوما خداع سراقين. اخرجوا من باب واسع. الله اكبر رشيد نكاز، الله اكبر رشيد نكاز، الله اكبر، الله اكبر رشيد نكاز، الله.